السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين وعادة ما تتقطعش يا رب. وان شاء الله نعمل حاجة رمضان مع بعض كل سنة، واللهم بلغنا رمضان ويجعله شهر مفترج يا رب علينا وعليك وعلى أمة المسلمين جميعا يا رب. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ بصوا بقى، انا دلوقتي مش هعمل لكم طبعا المره دي فيديو اكل، المره دي فيديو عشان حاجه رمضان، زينه رمضان في البيت نعملها كل ست شاطره تدبق نفسها كده اهوت، ومش لازم تصرف كتير ولا حاجه والله. يعني انتي المتر من دوت بيتباع ب20 جنيه. انا جبت حوالي 6 متر ولا حاجه. غرقوني، عملت كل حاجه في البيت بيهم، بدل ما تروحي تشتري كل حاجه جاهزه كده و... وتدفعي فيها فلوس كتير وجوزك بقى يفضل يدفع بقى وحاجات وكده، واحنا داخلين على رمضان بقى، كل سنه وانتم طيبين يعني وحاجات كده. عشان ايه يعني؟ ما نتخانقش مع بعضينا بقى، كل واحد خانق مع جوزها، فكل واحده تقتصد وتعمل بقى ايه مع نفسها. بصوا بقى، انا هنا جيت ديت انا هحطها على الرخامه بتاعه المطبخ. طبعا في الفيديو بتاع اللي جاي ان شاء الله هعمل لكم حاجه رمضان اللي هي بتاعه المطبخ كلها، هوريها لكم بعد ما افرشه وكده. بس احنا المره دي في الفيديو ده بنجهز، يعني بنجهز للحاجه بتاعه رمضان. ف... فبصوا بقى هنا حبايبي، انا هنا عملت ديت، كان الشكل ده كله قصيته كده من وسط المشمع، وحطيت عليه الفرنشه ديت، وديت هحطها كلها على على الرخامه بتاعه الحوض. فبصوا بقى دلوقتي بتمشي بالمسدس بتاع الشمع، وبتلزقي الفرنشه دي عليها كده هي كلها كده. طبعا انا ايه سبت جزء بس كده صغير عشان اعمله قدامكم، انا كنت مجهزاها كلها وخلصتها، وسبت الجزء الصغير ده عشان برضو ما اطولش عليكم وكده، لان إيه عشان ما تزهقوش يعني. فدلوقتي احنا عملناها، وهنقص بقى بالمقص علشان الحته الاخرانيه دي ممكن بقى ايه تسرفل تعمل مننا يعني، تسف اللي هي الفرنشه يعني تتقطع ولا حاجه. فانا ايه قلت بالشمع وادوس عليها كده في الاخر خالص عشان تبقى ماسكه كلها نفسها. بصوا بقى الجماله، بصوا الحلاوه، جميله والله، شكلها حلو قوي. وبدل ما تعملي مفرش كامل وتقفلي بيه الرخامه، بتعملي شكل وفي نفس الوقت بيدي منظر حلو يعني لرخامتك. بصوا انا عاملاها ازاي. سلام عليكي يا منى يا حلوه انت، والنبي عامله حاجات حلوه اهو. بصوا بقى، طبعا دلوقتي ديت بتاعت الفرن بتاع البوتاجاز، تنتها على 2 قد بعض. والجزء اللي انا هو هيبقى باين لبره عملت فيه فرنشه، الجزء ده ما عملتش فيه فرنشه لان ده اللي هيبقى متداري. وبرده لما وانا بفرش هوريها لكم مفروشه ازاي على الفرن، بس مش في الفيديو ده، الفيديو الجاي ان شاء الله، اذا كان لنا عمر يا رب ان شاء الله كده، ويديكوا طول العمر كلكم يا رب، ويفرح قلبكم جميعا يا رب. فبصوا بقى، هي دي كده الفرنشه اهي قدام برضو، اهي عاملاها اهي كلها قدام بنفس الطريقه اللي عملت بيها قبل كده في المفرش اللي فات. وبتحطي ده على الايد بتاعه الفرن، بتبقى جزء بره وجزء من جوه، بس كده زي ما انا قلت لكم. الجزء اللي جوه ده ما فيهوش فرنشه. وما تنسوش بقى يا جماعه اللايك والشير، ها ما تنسوش اللايك والشير، انا بعمل لكم حاجات حلوه اهوت وايه علشان تاخدوا منها افكاري واللي عايز يجدد عليها يجدد، اللي مش عايز وعايز يمشي على نفس الافكار ديت يبقى برضو حلو. ونجدد في بيتنا حتى لو من حاجات قديمه نجددها برضو، عشان ايه يعني نقتصد شويه ببيتنا يعني. المهم دلوقتي جبنا ده بقى، ده مفرش السفره. مفرش السفره ده بتتنيه كذا تانية ورا بعض بقد بعض كده نفس المقاس ده، وتقصي بقى ايه فستونات كده من تحت زي ما انا ايه وريتك كده اهو، من قدام من هنا كده. فحتى بتقصيها، هو لما بتتفرد بقى بتبقى بالمنظر ده كده، فستونات كده من تحت كده. ف يعني برضو لو رحتي جبتي المفرش ده من بره هيعمل شيء وشويات، خلي بالك. لكن احنا لما نعمله هنا ده قماش مش مشمع، التاني كان مشمع، الحاجات الاولانيه اللي انا كنت عاملاها دي كانت مشمع، لكن ده قماش، انا جايبه قماش. السفره ما ينفعش يتعمل عليها في مشمع، فحبيت ان انا اعمل قماش. بس هغير الفرنشه بقى، لان انا لما جبت الفرنشه الصفراء مع القماش لقيتها مش حلوه. فجبت اللي هي الفرنشه البيضه ديت وحطيتها عليها كده اهوت، حتى هعملها لكم دلوقتي، هحطها لكم على الفستونه من تحت. بصوا جميله والله، والله جميله جميله، ورمضان جميل علينا وعليكم يا رب، ويجعله شهر جميل علينا وعليكم يا رب ان شاء الله. ويشفي كل مريض يا رب كده، ويدينا كلنا كده الستر والصحه من عنده يا رب. بصوا بقى حبايبي، انا هو حتى لما جيت اخيط، حاولت ابين لكم برضو الخياطه انا عملتها علشان يبقى كل حاجه قدامكم.
خيطتها اهي وركبتها على القماشه بتاعت السفره ديت اللي هو المفرش ده. وبرضو وريتكم اهو، بس برضو مش هطول عليكم علشان ايه ما تزهقوش يعني. دلوقتي جت بصبص قالت لي ماما عايزه اعمل معاكي، فعودوا عيالكم يفرحوا معاكم يا جماعه، احنا داخل علينا رمضان والحاجات دي كلها بتفرح العيال. بصبص حبيبتي قالت لي ماما عايزه اعمل معاكي، قلت لها ماشي اعملي. فهي طبعا شافتني وانا بعمل وكده واتعلمت مني، فهي حبت تعمل، ما رضيتش اقول لها لا، فبتعمل اهي معاكم. دي الشرايط اللي هحطها على الحافه بتاعت الرخامه، هزينها بيها. فعملت كذا شريط من دوت كده على اساس ان انا اخدهم ورا بعض كده واعملهم. فحبيت اوريكم برضو الشرايط دي بتتعمل ازاي. هي بتقصي على قد مقاس معين 3 سنتي 3 ونص حسب الرخامة بتاعتك، وبتلزقي عليها الفرنشة دي، وتقصي برضو بالفرنشة بالمقص وتعمليها بالشمع كده في الاخر، اخر حتة دي عشان برضو ما تنسلش منك. وادي هو الشكل الاخير كده برضو. نيجي بقى للتقيل بقى، ايه يلا بقى ايه صحصحوا معايا كده. انا مش هقول لكم روحي اشتري بقى ايه دي بتاعت بهارات، مش هقول لك روحي اشتري واحده جديده بقى ولا الكلام دوت، لا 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 لا، احنا ستات شاطرين حلوين جمال جدا، ملناش دعوه بقى بالكلام الفارغ ده كله، ولا جديد بقى ولا بتاع. احنا نجيب الصنفره الحلوه الجميله دي ونصرفر ودي ادي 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 لغايه اما ايه نخليها كلها كده ايه ما فيهاش لمعه. الصنفره دي بتخليها تلقط البيضه بسرعه. هتجيبي علبه لاكيه ابيض، وهتجيبي لون احمر وهتشتغلي بيه. تفضلي تحطي اللون لغايه اما تجيبي اللون اللي انت عايزاه. دلوقتي بصي انا بيضت اهو من فوق اهو. بتروحي للراجل بتاع البوهيه وتقولي له انا عايزه علبه لاكيه وعايزه لون احمر، وتفضلي تحطي نقطه نقطه لغايه ما تجيبي اللون اللي انت عايزاه. بصوا بقى لما دهنتها، بصوا اختلفت خالص خالص خالص، بقت حاجه تانية خالص غير اللي انا غير الجزء اللي تحت يعني. بصي الجزء اللي تحت من الجزء اللي فوق حاجه جميله يعني. وبتبيضيها بقى كلها كده اهوت من فوق وتحت، وتسيبيها بقى تنشف، وبعد كده ايه هوريكم بقى المفاجاه. بصوا الجمال، جميله والله جميله. نخش بقى على حاجه تانية. دلوقتي هناخد المج ده بقى مش قديم ولا حاجه عشان ما اكذبش عليكم، انا كنت جايباه، فاكرين المشتريات بتاعت رمضان كنت جايباه لسه جديد. بس برضو انا عايزه يعني اخلي الالوان بقى بتاعه المطبخ بتاعي كلها مقاربه لبعضها، مش عايزه حاجه مختلفه كتير يعني. فحبيت ان انا اخلي بقى ده كله يعني مقارب للتركي شويه، المطبخ التركي شويه، وفي نفس الوقت ايه زينه رمضان معاه، فتعمل شغل حلو. فبرضو نفس الحكايه صنفرناه وكله، وجينا برضو البوهيه نفس البوهيه اللي احنا عملناها. بصي هي الحمرا دي بتاخدي منها نقطه وتحطيها على الابيض، تديكي نفس الدرجه ديت، الدرجه بقى اللي انت عايزاها، عايزاها غامقه عايزاها فاتحه زي ما انت عايزه. وهو دلوقتي يا جماعه اهو انا ببيض معاكم اهو يا حبايبي. بصوا بقى افكار مني، بصوا افكار مني يا جماعه عامله ازاي. انا بديكم الافكار وانتوا بقى عايزين تجددوا عليها زي ما قلت لكم جددوا، عايزين تعملوا كده بافكاري برضو حلو، كله حلو. المهم ان انت تخلي بيتك كله كده حلو وبالتفاؤل. بصوا بقى الجمال، بصوا المج لما جددناه بقى عامل ازاي. ف... فان شاء الله ربنا يا رب كده يفرح قلوبكم ويخلي بيوتنا كلها جميله يا رب ان شاء الله. بقى اقل حاجه والله، ومش لازم تشتروا حاجات غاليه يعني، اقل حاجه تجددي بيتك من حاجات يعني. بص انا عندي السندات دي انا كنت يعني حاجات بحطها تحت حله، تحت مج، تحت حاجه كنت حرميها. قلت لا، طب ليه ارميها؟ ليه ما انا اجددها برضو بالمره واخليها كده تبقى موجوده بدل ما ارميها. وفعلا لما خلصتها وحطيتها شكلها كان جميل وتحفه والله حلو قوي. فحاولي ما ترميش كل حاجه موجوده عندك في بيتك، ما تحاوليش ترميها كده وخلاص. فكري وبصي وادخلي وشوفي على اليوتيوب، على واحده زي على واحده غيري، هتلاقي حاجات افكار حلوه، خشي عليها واعملي اللي انت عايزاه. وبصوا برضو بصوا بقى الشكل النهائي، بص بقت جميله وجديده وكانك شارياها جديد. اسيبكم بقى تتفرجوا على الحاجات الحلوه دي كده اهوت. بصوا بقى المج بقى، بصوا بعد ما مجات حامل المجات بعد ما خلصته كاني لسه شارياه جديد، ما شاء الله الله اكبر، جميل والله والله جميل. وان شاء الله كل واحد فيكم يجدد في بيته كده ويخليه زي الفل. ولايك والشير بقى يا جماعه، ما تستخسروش فيا بقى، ويا رب اللي يحط لي لايك ربنا ينجحه ويتمنى وربنا يحقق له كل امنيه نفسه فيها. بصوا بقى حامل التوابل، بصوا الجمال، وعليه كمان السمايل اهو فوق اهو، ده دليل على التفاؤل. يا رب كده كلنا نبقى متفائلين كده ورمضان خير علينا وعليكم يا رب.
لو اول مره تشترك عندي اعمل شير ولايك يا جماعه، اعملوا شير ولايك يا جماعه. وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم يا رب ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه